اذا تتذكرون الفيديو السابقا عن الحياة اللي حدثتكم عنها، اليوم مو عن الحياة، اليوم عن غير شيء. حط like واستمتع وياي. اليوم راح احدثكم عن الاشخاص اللي تراسلهم وما يردون. عزيزي، عزيزتي، انت اللي ما ترد على شخص وتتكبر، راح تقول لي والله مشغول. هذا يعني مشغول يومين او 3 ايام او 3 ساعات، 4 ساعات، يعني ما تقدر تكتب لك رسالة تقول له انا مشغول؟ حبايه بخشمك. هو انت كلك طلعت المجرى مال البول. مع احترامي للبعض اللي يرد. اتبسز، ليش ما ترد؟ يعني انت منو حتى ما ترد؟ تتكبر على العالم؟ اتبسز. يلا like حتى يوصل ذولا الاتبسزية. قبل لا يوصل ذولا الاتبسزية، يعني حاب اقول لكم شوي عادلوا من روحكم، ردوا حتى لو مشغول. يعني اكتب انا مشغول واعتذر وبعدين ارد عليك. يلا وصلوا للاتبسزية. اذا ما وصل للاتبسزية انا واصله برجلي. يعني انشروا بيناتكم مشاركات حتى شوي يحسون على روحهم، مو يتكبرون على العالم. اقول لك انت بشر وهو بشر، لا تتكبر علي.